السلام خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وصحه جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم. الا كنتوا زوار جداد للقناه فما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش تبقاو ديما توصلوا بجديد للقناه. لايك للفيديو فضلا وليس امرا، وتعاليقكم بخصوص الموضوع. شادة حسون كتخرج على الصمت ديالها وكترد بقوة على بسمة بوسيل من بعد آخر ظهور لها في رشيد شو، فخليكم معايا باش تعرفوا التفاصيل. خرجت الفنانة العراقية شادة حسون عن صمتها ونشرت مقطع فيديو عبر حسابها على الانستغرام لتوضيح موقفها من تصريحات الفنانة بسمة بوسيل عبر أحد البرامج، واعتبرت شادة أن هذه التصريحات كانت غير مبررة واستفزازية. مساء النور احبابي، شلونكم؟ ان شاء الله. أنا اكيد انتم ما متعودين علي ارد على احد بالاخص بهاي الطريقه، هاي الفيديو بشكل مباشر. بس وصلني فيديوهات كثار من الفانز ومن المتابعين ومن هواية ناس اليوم للقاء سويته وحده تتكلم فيه علي بطريقه very strange، غريبة جدا. وحسيت she got very offended. ما أعرف السبب مع أنه كلامي كله كان يعني كان إيجابي جدا عنها، وكان دفاع مستميت عليها بحكم أنه هي امرأة وأنا دائما مع المرأة، وبحكم أنه كذلك مغربية بنت بلدي. فلما سألوني عنها أنه عندها وضع معين وكانت مسوية لقاء يعني تكلمة فيه بطريقة الكل هاجم عليه، فأنا حبيت أنه أدافع عنها بطريقة أنه أبين للناس أنه هي مو إنسانة experimented في الحياة كثير، حتى مرات ممكن تسوي أشياء هي مو قصدها أو ممكن بانفعالية. بس الرد اللي شفته من واحدة عندها مبين مشكلة وياي، لأنه حتى الكومنتس دا يقولون هذا الشيء مع أنه أنا ما أعرفها. أول مرة شفتها بحياتي كانت تلميذة في ستار أكاديمي، وأنا جيت كنجمة أغني وهي غنت وياي ككورال. وبنفس الوقت I met her كم سنة عند ناس في مصر، وأمها كانت جدا لطيفة ومرحبة وفرحت بشوفتي. I have nothing against her من أي ناحية، بالعكس. I don't know her ولا يعنيني أصلا أعرفها، لأنه she's not my style، وإنسانة يعني ما لها تايتل. she is ضل أحد أنا أشوفها يعني. فحقيقة كلش استغربت وكلش زعلت، لأنه محل ما تمسك التليفون وتشكرني، لأنه كل شيء قلته في اللقاء سويت في 100 في الكواليس. هي إذا تعرف أنا شنو سويت في الكواليس لصالحها راح تبوس إيدها مليون مرة وتحط هاد راسها تحت الأرض وتقول يا ربي أنا شنو درت. عيب، عيب هذا الكلام اللي انقال طريقة very cheap، طريقة مو أني شادة حسون اللي واحدة مثلك تتكلم عنها بهاي الطريقة. عيب. وأنا كل شيء قلته عنك بمحبة أريد I want to delete it because you don't deserve it. ما تستاهلين أبدا. أنت إنسانة متخبطة، وأرجع وأقول أنت إنسانة ضايعة، وما يهمني أنت شو وشنو. وكانت غلطة أنه حطولي صورك، صورتك، لأنه أنت كنتي ثانية من لقاء
فيه أكثر من ساعتين ثانية فقط، بس لأنه شذا تكلمت صار فايرل. فإذا أنت تريدين تستعملي اسمي بهاي الطريقة المشينة، مع أنه أنا تكلمت عليك بطريقة كلش حلوة، فالله يعينك حقيقة، الله يعينك. تشاو. في الفيديو أوضحت شذا أنها تلقت العديد من المقاطع التي وصفت فيها تصريحات بسمة بوسيل بأنها جارحة وغير مفهومة، مشيرة إلى أنها لطالما دعمت بسمة واعتبرتها ابن بلدها. وأضافت: الرد اللي شفته حسيته من شخص عنده مشكلة معي، وأنا ما أعرفها إلا من أيام ستار أكاديمي. واستهجنت شذا من طريقة طرح السؤال عنها في البرنامج، وقالت: لو تعرف شنو سويت من أجلها في الكواليس كانت شكرتني بدل الكلام اللي قالته. ووجهت رسالة مباشرة لبسمة بوسيل: عيب مو أنت اللي تتكلمين علي بهذا الأسلوب، أنت إنسانة متخبطة وضايعة.